أحبائي المشاهدين، عسلامة ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج أحرار. اليوم نتابع الجزء الثاني من اختبار الأخ خلاف الخليقة الجديدة في المسيح يسوع، الذي أبى إلا أن يقطع مع العادات والتقاليد السائدة ليتحرر وزوجته من عادات نعتها بالبائدة والمجحفة. وبقية الاختبار نتابعه معاً. قضاء فهمه كرا الحوايج لاباز، فهمه باللي ربي يحمليا فرحة توفي غير نشتني قدونيت، توفي غير ندير النظام إيه نروح غدا ذقيض روث مثلني لا نتنجمع نقلا خلع توجور وفي خني دسني قيون خام السقيق يغال ليغليز لافان 2007 واحد روس الناس أذكر ثلاثيو المسيح استقبلني بيان فرحا ضرت في كيخ ثلاثيو يشمي ديون الفرحة شتيليث تشرو ليغليز زيد سمعنا ورا ليغليز تشرو واحد نص ساعة فغاد ديون العاب ذا جديد هي ولا ذا مسيح كاينين ويغ ميوفي غاكنا المسيح فيغا ثاوي غويا هذه السنن هذا حلون هذا فرحا خاطر كلي اكثر من عامين تصوت الصغار وفرح غارة اللي غاديون نلعب تخميمنا ديال غيمانيس هي اللي روح هضر راسنا العباد التلفزيونيين دقس العباد ديال التلفزيون يعني اللي غدا جديد والسيناريو مليح هذا هضره هي كيما غاكني قليمان اللي قارا لابيب تروحوا ليغليز تصراتي غارة انجمعان تظل كذوث مثلا تابع لا تيليفزيون فهمه باللي الشيمياء امشي باللي كاين ذا مذنوب باللي كثيريه باللي ماشي سشوالي ورا عدي غير الجنة باللي صراح ما كان ربي ان زمار انا عدي غير الجنة غير تقل ثاني كنوان فهمه باللي ربي ماشي بارازار يدلو لا ذا كينيا ذا قبيليا كثر دار ثاقيه عندي دلو هكا ذا جزائريه فهمه باللي ذانا وقاعد يخدم من الشهر نا وقاعد يدي في كيناك الحمله خاطر السيناريو ربي الحمله ام كي تبغي هذاك يدي فيك يوان الحمله والسيناريو هذا شو الحمله اللي غادي نلعب طفا شحانيه صحيح العباد مطلخثن داخل قوليو ناس ما عاشت نلعب باش نخدم غير الشهر معنا تنتلعب غير خاطر خمني الحوايج ضرنيه اسمي يسنغ المسيح روح على عخذ يفكي ضربي تزمرت روح على عخذ ابري دينا ثلاثيو كوماسي تبدل الشما ربي المالي بيري اكسيد كشماني وغلا تشمو غرا دخان وغلا تكيف غرا تيسيت وغلا سكر غرا وقال نتلاقى غرا كان وغلا لو احسن الخدمه زيك كمي يهلك غا كان دي فوا خدمه هكا معنا حبسات اللي غوز ميراث قيمه 10 مينوت كينوم كان وغالا ما هو اكساسيه 10 سوايع وغالا باسيون اللي غاديون العاب يتقلق يتنرفي وغالا غو تنرفي غرا كوماسيغ الخدمه جي ديسيسير لي بروجي خدمه دار ريجستر كوميرس لونتربريز روح غير الصحراء ميوم من غاكن 7 موا بارين ومنا روح غير الصحراء نسير لي بروجي ديالنا نكاكو فافا لونتربريز نتفدا ديالنا نسعى يفابريك او باربان كوماسير الخدمه اللي غدا جديد كليمان خاصك كندا جديد
قديمان اللي حمل ربي اللي قرا لا بارول ابري عاش دي ناس 7 موا في الصحراء بوندون لي 7 موا نيا وفيه باللي ماشي اللي بغينا ربي اثقي غادي وفيه باللي خدمه وفرح غاره كاينين ميسنا ربي لي بروجينو ماشي دي مليار لي بروجينو ماشي ندوني ثاقاك لي بروجينو الخدمه لا فولونتي دو ديو خاطر زريغ بلي ام عايشه هاد عايشه كي دينا ربي الكواليس انك افراخ ذيك قنوان ورزطن وثلمن وساني شبويله وساني خوفان عاش يكون وين اخر كفراخ انك ثمطوط السطوضن اش تجميس نكون كنت جاره داير اسمي اللي هذا مشطوح زنزل تحرك القاعه في اول داك خام جانين كينيك خام يمدي الشمن ناس نقوي سنهزا بريمير ايطاجيا اباني مكثر دو فيرسيون انك تزيد تستمطوط السطوضن زماش جميس معنا كاين كنت جاره ربي يخدم ذيك لي ميراكل السحليه كيد تزمرت اللي بيريه هي تكملها فروحني نروح هكنا الصحراء وفيها باللي ماشي اللي بغينا ربي اثقي ماضي ناك الصحراء روح غاديك الصحراء ازيرو اري غادو جيسترنينينو راديات تجي كلش وزري غا اش خدمه وزري غا سنه روح زرا كان باللي ماشي اللي بغينا ربي القيمه هذه زرا باللي ربي يتجاوز هذا روح غاد بريكولي اخرى كي دار ربي في خدامين هكايا اللي غاداوي 200,000 غادي حاسك ربي 20,000 ماشي ربي لا عشرينو اداوي 100,000 اداوي 10,000 على ليكليز كي دار ربي يخدم كرا الشهور كي دار ربي خدام ذاروتي خدمه الشركه سوسومي كوماسيغ الخدمه ديماريغ الخدمه شويت شويت اللي غفي دالا كويس تحمل غاد روحها ليكليز توجور ميم قال خدمينو سني ذا مسيح زراني لوروبيون هذا السف خاص اذكر العتاب يماني واض روحها غان اكزومبل روح ران ادو لا كلان ميم جورني يوكنا تحضر على كولت تزكني إيه كمل غاكني بوندون خدمة 4 سنين كاين إذا خدام سون زاري خدمة وميم طون تعاون غادي ماني اللي غادي يسن كاكي لا ميكانيك اللي غادي يسن طوموبيلات اللي غادي يسن لي بيطونيير تعاون غادي ماني وثيك تدا لا بيطونيير ديك تدا طوموبيل ربي دي فردان مدوكا لي وكل ندوي غادي يروحونا غوش دروات تساوي داكا كانسان نظام الحرام نكوني كسني نغدي مسيحيين الشركه ونحملها لها داير شحال تيكوال هضر فلان غير الخير ذفرنا انا سي مسيحيين خيرنا ايه نكمل هاكني الخدمه اللي تزال غير سيدي ربي اكنا دو سولون سا فولونتي وغالا ذا قداش كليكليز تعاون اختن قداش ما قلي ديبلاسمون ما قلي لورغانيزاسيون كليكليز اللي وين يبغان ذي قداش سيدي ربي بغات قداش كي قال قداش سيدي ربي اني حمل عمليه كويس ضرب الشرق واليس اللي غادوني تبشرن اما الصحراء اما بارتو اللي غهضر غاسني لاعب هذا في المسيح الكوضاد انمي كوضاد 35 34 قال عمريهم تظل غير سيدي ربي ايدي فيك ثمطوث ثم عاونتي وثم وانستيو تظل غير سيدي ربي ايه فكي ربي ثمطوث نكوني الزواج رورنا كثدرتنا عندي صدغه شدنا الكرا العوايد الكرا التقاليد غادي تجانا لجدودنا باغ اكزومبل خدمنا ثوقنا مقارنه ثوقنا عكان ابراسنسي اباريثيوين دو توت فاسون باش تخمم الطماره لقد تكسب 80 مليون في السنات شد زواج نسن الى قد تعويض ثمطوث على مقامات اليوم المقام ذاكيا اتصنوا ضروايضنين وقبلت الشمس خامك الميثين لان ويقا ديك شد زواج نسن ارث علاقين كوني الى قد تعويض 7 الحوايج ما ثرزطنت
الحوايج اللي تسمى تدخل في القانون ني كي كرا كاين لان تامنا لان شو دار كلا العوايد خصنت لان العباد 40 سنه وجوجنا خطر غلاي الحال زور لا غاسيد ربي يسمى لي دوك ذيوث نتقشيش يقول نتمطوثيو ذو تما تمطوثيو هضر غاس كلش وفحر غا فلاش شايف لاس ني غاز داكا بلي عليا احلي ما مليومنا وفيرا فلاش شاي خطا ازكا لهنا اتوال تمطوثيو ديكوفري الكتاب بلا قرا ثقفل هي راكني اللي راكن ني غاس نكوني ثماره سي مسيحيين ناس نكيني ادخل مع ثماره اكني الغربي وزري غارة أمكن تخدمها وزري غارة أمكن دسنت لي كونسيكونس وزكا أمكن مولانيو أمكن الجيرانيو أمكن دارتيو يمين غاس ربي يديك اليومنا خدمة لي ديمارش خدمة لي فيونساي عرض ثما يستمها عرض جدي عرض بابا عاوسان داكويث حضرا لا بريمير فوا سندي مدوكاليو إنك لا عمري نحضر لا مغرب تاكي تسرون كما رانينو إنك نحس بسيوف الحمالة خاطر ثم راني مسيحي ثمطوط دهضر هذيك تدي هضر ثمطوط ديني قبل غير كازاكيا هذه اللي دار كازيو الكازا ديني قبل غير تلي ثمطوط كاع تي ثمطوط الزواج إثافات هذه اللي مسبغه نسيم فيونسي كلا كوسان نوزري غانا ندار الزبا خاطر ربي إنك دايما غركاز هذه زواج هذه جباباس ديماس كذا عايش انت سمطوثي سادو غالين ديون هذه جباباس ديماس كاع ماشي هذه بوندوني يعني مولانيس صافو با دير بوندوني هذه سقسي فلاسن ما حوجنت ما هلكن هذه ديكسي مع ناس كيف باباس ذي ميدي سعان الدنيا ذا دي سعان كني بغي الحل بابا هذه ما حمل ختن إيه جي بروغرامي كوخا نغاسي ها دافونس نغاس هكارتيد نغاسي ما سقسات نغاسي ما اسكيسيم فغير تسعون تخامن واحد نسنت ناك بيان سور ناس كيما سميت جوج اسك تبغى تسعود خام واحد اسك فغير ثلاث وركازين وراوي ناك ناسي ميم تحبس ناسي ولاد ميم هذه ساعه قال هنا دي جوج هذا عايش وحدس خلاص يعني سلاقلو فغارات بلوسكيا خاطر زيرا فغار جرحه ثايمات تقبل نشتني لكن ميان جوج كان فاك ولا جوج فاك ولا فرحه فاك ولا ناس دا شوي ما كاين وجوج صغار لكن زوجون ويا ناس كذا مسيحيين زوجا كنت مسيحيت ناس زوجا سامبل كان ناس خميس مرات مشطوح تحزن شويط تبغي والو تبغى تخدم تمغاره كي تخدم وياها كي تولي نتساعد لكن خما عقن نجمع ذريما ناسي ما إذا منين في كازيك دعوني نعاون وين ماشي دار طالي صار ضلا مع نساقي ناس مكينيا وخدم غير عقن ناس كي خدم على فين ربي تجمع غير دايما إيه قيمة كنية إلا انسيستي فافا الناس خلاف هذه يخدم على عقن ناسي لها خاطر نكوني نكردكو خامنا جسمو دفع فري ذيك يهوان كنا خامنا سي دي ديمقراط يون لا سيدي يون لا فاس يون اتي يون نكوني ساعه يعني لي بروبلام كيفاش قلتنا دفع فري ذيك يهوان يقصد لو جور نتمارين بجي بروغرامي ثماره ربي يلدي دي فردان خدمه ثمارين كني يبغى ربي في كيدا ندي الزهر السخطاريه ربي في كيد تنطوث الحمدية حمل أختس الحمد لله ربي ما تشكره العباد كوي يسنن نند تفضل الله خلها في نند ماشي لعبني السنة كان إنسان تورا وقادي العمومتي السنية كاكيا وغلا كاكيا ربي كشيد قطلان يريد غير تفاث ربي اللي غدا محبوس يقوي دغار الليل خاطر المسيح يسدد في كثير الليل محبس يسدد ديكس ذي ريزاري يزر غالب نكوني ذي زر غالب وكذوك السنة ربي دار غالب هيث مثلا
هذه السماثين كيني ودهدر غير نشتاقيا وكان كان دهزرا تفكي غير تيمونيجينو كادفانا غي كلاطيليا نا غادي لي غادي وين مسناوان فكي عاد تيمونيجينو هذا ذي لين تحكاين يتشافينا غوري هاث هذه لين العيبه ديال كنا مالكانيا هذا ذي لين العيبه ثورا كيقول لهم ماما كينيا تسمقل دا الله تيليا تعيط تفشلض ولا شويني كيدي فهمان ولا شتيني كيمدي فهمان سورتو تنطوث لا تنطوث محقورث تنطوث استنوبجي غورنا وقبل ان نسين سيدي ربي تهليك حاولت تنطوث خسر ديمنسيا فروياس ايما ارواح غير سيدي ربي تسين سيدي ربي تيحمليك نكوني قلنا ذي مشومن نحمل راونا يا ربي قلنا ذا حقي يحمل ليك الحملان بلا شرط خاص تخسارض خاص ارواحك نيو تقع داري مانيك ابردو حضر سيدي ربي ارواحك نيو استعكم منيك اسمعتي السير نتسكير ندير اللي خاطر نتسي سدد في كثير اللي اي محبس امن كوني هذا هضره يوكادي قال كان اكزاكتومون لا ديبرسيون نيرفوس وكادي تداوي نغرو بسيكاتر كقلي الزات وين ديوني قلان تداوي راه بسيكاتر اللي خصها ان تريتمون لور يعني ديون تريتمون قلان يعار اللي غلحوها مربون تيدت وكادي قال كان لا ديبرسيون وتفنا راه ما راح كون خاطر نتفاهمنا راه ميم طبيبي ناس واش يهضر راه واش يعاود كونفيونس نات الحوايج يكفر داخل الكوليس فايك دينا في الحاجه ربي فهمك فايك دينا في الحاجه ربي يزمر خاصك ناكل تحلو ضرا خاصنا يد ذاين كتشينيا تدروش كتشينيا تحلو ضرا خاصنا نقدر تعيش كتشيني سدواقي تي كونداني خاص اسمو زكوث راه خاطي الكذب وهذاك دينا بلي ربي يزمر كيسحلو عقلي الزاتي كاين كيلان ذا موضين حليها ماشي 99% 100% جوجة خدمة أمانة كاملة عباد تيدت قبل هذه السنة ربي اللي راك صغاسير اللي راك طمع الدنيث اللي غوسع غير الفنة فهم ضيد على ما بلي كتشيني هلكان فهم ضيد اللي غتوالي غير الحوايج سي دي فيزيون اللي خص الله غير الصوات روح دار سيدي ربي أكي سحلو يزمر ذا نزمر يقلا اش يقعرنا في سيدي ربي يقنوان القاعة الفهار نتيثني خلق دا شو تلهلكي غرس بعضك دنيا المسيح سيدنا عيسى يتوجلد غاف الدماء لهلاكتنا يسد سيقنوان غا القاعة فلاك فلي أو تما فلان أي ستما فلا كنت آمين. يقول الرسول بولس في رسالته إلى أهل روميا في الإصحاح 13 والأعداد 12 إلى 14: قد تناهى الليل وتقارب النهار فلنخلع أعمال الظلمة ونلبس أسلحة النور لنسلك بلياقة كما في النهار، لا بالبطر والسكر، لا بالمضاجع والعهر، لا بالخصام والحسد، بل البسوا الرب يسوع المسيح ولا تصنعوا تدبيرا للجسد لأجل الشهوات. آمين. اليوم الخطاب موجه لك. هل لازلت تردد اللباس القديم؟ هل لازلت تلتحف برداء العالم؟ توقف للحظات واسأل نفسك: هل خلعت الرداء القديم لتضع بالتالي حد لتأثير العادات والتقاليد على حياتك؟ اليوم هل أنت ملتحف برداء المسيح، رداء الحق ورداء المحبة، رداء التسامح؟ اليوم
ربما أنت اخترت أن تحجب الظلمة نور المسيح الذي فيك. ربما أفكارك، سلوكك، مواقفك شبيهة بسلوك أهل هذا العالم، أولئك الذين اختاروا أن يقبعوا في الظلمة. تذكر أخي المسيحي بأنك مخلص، وبأن المسيح يقول: من يتبعني لا يمشي في الظلمة. أنت خليقة جديدة في المسيح يسوع. إن كنت قد سلمت حياتك للفادي بالفعل، ينبغي أن تتحرر من عبودية التقاليد والعادات السائدة اليوم بالمجتمع مثلما تحرر الأخ خلاف. أنت مطالب بأن تكون مختلف، أو بالأحرى متميز عن الجميع من حولك. ربما تتساءل كيف ذلك؟ يتم ذلك بكل بساطة بخلع أعمال الظلمة وارتداء أسلحة النور كما حث الرسول بولس على ذلك. أحبائي، إرادة الله أن يخلص ويشفي ويحرر نفوس كثيرة مثل ما حرر الأخ خلاف الذي سعى إلى أن يقتدي بالمسيح مثالنا الفريد والمتميز. رغبة قلب الله أن نلبس الرب يسوع المسيح ونلتحف برداءه فلا ننساق وراء شهوات الجسد. إذن أخي، لا تتأخر في المشاركة في إتمام الخطة العجيبة التي رسمها الله لحياتك. نتمنى أن تكون هذه الشهادة سبب بركة لكم جميعاً. في الحلقة القادمة من برنامج أحرار سنتابع شهادة مشجعة لأخ يدعى أرزقي. نشكركم على حسن متابعتكم لهذا البرنامج، وإلى اللقاء في الحلقة القادمة من برنامج أحرار.